بسم الله والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. مع الساعات الأخيرة من سنة 2020 التاريخ هيفتكرها ومش هينساها. لازم نعترف بخطايانا، لازم نقف قدام ربنا نقول له رب مديونين لك بكتير قوي. السنة دي تزمرنا، زعلنا، اكتئبنا، ملينا، زهقنا، بعضنا لخبط في الكلام، زعقنا في بعض، قصرنا معاك قوي قوي قوي، وقعنا في إدانة بعض، مش عارفين نحب بعض رغم الوباء اللي جاي على دماغنا كلنا. شفنا الموت بيقرب وربنا بيحط إيده بيننا وبين الموت، ومع كده إحنا لسه بنغلط. سامحنا يا رب. السنة خلصت والعمر قرب يخلص، لكن كل اللي بنطلبه سامحنا يا رب. غفران خطايانا هو شهوة قلبنا، هتفضل أجمل وأغلى طلبة عندنا. اغفر لنا ذنوبنا كما نغفر نحن أيضا للمذنبين إلينا.